طيب الفيبر كومبريشن سايكل. ايه الفيبر كومبريشن سايكل؟ الفيبر كومبريشن سايكل هي الدورة اللي بيتم فيها ضغط الغاز. طيب عشان نبقى عارفين، انا دلوقتي ال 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 دورة التبريد دي بيكون فيها تلاتة. اي دورة تبريد بيكون فيها تلاتة فلويدز. تمام، تلاتة فلويد. طبعا كلمة فلويد دي تشمل جاز او ايه او ليكويد. يبقى يا جاز يا ليكويد. في عندي تلاتة. ايه هما التلاتة بقى اللي عندي جاز او ليكويد؟ عندي اول حاجة الريفريجرانت، اللي هي مادة التبريد، اللي هي بمعنى صح الحاجة الباردة اللي انا ببرد بيها. تمام. تاني حاجة عندي هي الكولر. ايه الكولر؟ الكولر ده اللي هو ببرد، اللي هو بيبقى في الهواء الخارجي. تمام، وهنفهمه دلوقتي. اخر حاجة طبعا الحاجة بقى اللي بتتبرد اللي هي الكولانت. تمام. طيب واحدة واحدة كده نفهم الدنيا ماشية ازاي. احنا دلوقتي اي دورة تبريد اساسية عندي من اول ما تم اختراعها بتتكون من اربع حاجات اساسية. طيب ايه الاربع الحاجات الاساسية دول؟ الاربع الحاجات الاساسية دول اربع اجهزة. جهاز هنا، جهاز هنا، جهاز هنا، وجهاز هنا. طيب اول حاجة عندي، هو اهم حاجة عندي في الموضوع كله، هو الايه؟ هو الجهاز اللي بيبرد لي المكان، او بيبرد لي اللي جوه التلاجة او الكلام ده كله. اسمه ايه؟ اسمه الايفابوريتور. تمام. طيب تاني جهاز اسمه الكمبريسور. تالت جهاز اسمه الكوندنسر. رابع جهاز اسمه الاكسبانشن فالف. طيب واحدة واحدة كده معانا. هنوصلهم ازاي؟ طبعا هنوصلهم ببعض بالشكل ده. تمام، هنوصلهم ببعض بالشكل ده. ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان انا عندي جهاز اسمه الكمبريسور، اللي هو الضاغط. الكمبريسور ده بيبقى شكله عامل ازاي؟ بيبقى عبارة، طبعا ليه كذا شكل، بس هو عبارة عن حاجة بتضغط. هي بس بتضغط، بتدفع او بتضغط. بتضغط ايه بقى؟ بتضغط، طبعا بيبقى متوصل بيه موتور. يبقى في هنا ايه؟ في هنا موتور، الكتريكال موتور، اللي هو ايه؟ محرك كهربي. محرك كهربي طبعا، اللي هو الايه؟ اللي هو الموتور الكهربي او المحرك الكهربي متصل بالكمبريسور، بيشغل الكمبريسور. الكمبريسور ده وظيفته ان هو ضاغط. طبعا ليه كذا نوع، هنتكلم عليهم بالتفصيل في المنهج ان شاء الله. فبيعمل ايه؟ بيضغط ايه بقى؟ بيضغط المادة اللي بتبرد. ايه المواد اللي بتبرد عندي؟ عندي الفريون، عندي النشادر اللي هي الامونيا. تمام. عندي ايه تاني؟ عندي في الليثيوم بروميد. عندي في كذا مادة. تمام. بس ايه، انا اهم المواد اللي عندي اللي هشتغل بيها هنا الفريون والامونيا، خصوصا الفريون. طيب الفريون ده نفسه فيه كذا نوع. في كذا نوع. في ار 22، في ار 404 ايه، في ار 134 ايه، في ار 407 ايه. في كذا نوع من الانواع الايه المبردات. طيب المبرد ده اللي هو ايه؟ اللي هو بيبرد الحاجه. طيب الايفابوريتور ده زي ما قلت، الايفابوريتور ده هو اللي ايه؟ هو اللي بيبرد لي الحاجه. تمام، سواء السبيس او سواء الايه، او سواء التلاجة او اي مكان. طيب انا دلوقتي عشان نفهم برضو الدوره بتبدا ازاي. الكمبريسور ده اللي هو الضاغط. تمام. الكمبريسور ده اللي هو الضاغط بيضغط الايه؟ بيضغط الريفريجرنت اللي هو الفريون. خلينا نقول ان هو الفريون دلوقتي يعني. بيضغط الفريون. بيضغطه فين؟ بيضغطه في المواسير. دي اسمها مواسير، بايبس. بتكون غالبا مصنوعه من الكبر اللي هو النحاس. تمام. طيب بتضغط الفريون ده، بتمشيه، بتدخله كده. طبعا لما بتضغط الفريون، الفريون درجة حرارته بتعلى وضغطه بيعلى، البريشر بيعلى، فالتمبريتشر بتعلى.
صح كده؟ بتوصل لدرجه عاليه جدا جدا جدا، وضغط عالي جدا جدا. طبعا ده كومبريسور فهو بيضغط الفريون درجه حراره عاليه وضغط عالي، بيطلع يبقى ضغطه ايه؟ عالي جدا عالي جدا عالي جدا. يدخل بقى ده ايه؟ الكوندنسر ده هيت اكسشينجر. انا مش عارف انت سمعت عنه قبل كده ولا لا. ده هيت اكسشينجر. يعني هيت اكسشينجر يعني مبادل حراري. جهاز كده. كوندنسر يعني ايه؟ يعني مكثف، يعني بيحصل فيه تكثيف. ايه اللي بيتكثف بقى فيه؟ اللي بيتكثف فيه هو الفريون. الفريون اهو داخل سخن، داخل سخن، تمام. اقوم عامل ايه بقى؟ هيعدي في الماسوره دي، هيعدي في الماسوره دي وهو سخن، هيعدي في الماسوره دي وهو سخن، تمام. وفي الناحيه التانية في ماسوره تانية كده، ماشي، معدي فيها حاجه اسمها كولر. الكولر ده اللي هو الايه؟ اللي هو ببرد بيه الفريون. الفريون ده داخل سخن، هوت فريون، ماشي. طبعا الخط ده كده كله اسمه ايه؟ اسمه الديسشارج لاين، يعني خط الطرد اللي هو خارج من الايه؟ من الكمبريسور. فده الخط اللي خارج من الكمبريسور بيدخل على الهيت اكسشينجر ده اللي هو الكوندنسر. بيعمل ايه بقى؟ بيحصل تبادل حراري بين الهواء اللي هنا، تمام، وبين الايه؟ وبين الفريون. الهواء ده الكوندنسر ده اللي بيبقى موجود بره الغرفه او بره الاوضه. احنا قاعدين دلوقتي في اوضه وفي واحده داخليه وفي واحده خارجيه، ده اسمها الاوت دور يونت، اللي هي الوحده الخارجيه. الكوندنسر بيكون موجود بره الاوضه، او بيكون موجود لو في التلاجة فبيبقى موجود في ظهر التلاجة. عشان كده لو حطيت ايدك في ظهر التلاجة او بره الغرفه هتلاقي حراره كبيره جدا جدا. دي بتبقى بسببها ايه؟ بتبقى جايه من الفريون. الفريون ده بيبقى جاي سخن، بيبقى داخل سخن، تمام. يبقى ماسوره هنا فريون وماسوره هنا هواء. طيب الهواء ده بتبقى درجه حرارته كام؟ بتبقى درجه حرارته مثلا 35 او 25 على حسب المكان اللي انت فيه. فبيكون ايه؟ بارد. فبيحصل تبادل حراري ما بين الهوت فريون وما بين الكولر اير اللي هو الهواء البارد. فبيعمل ايه؟ الفريون بيبرد. طيب انت دلوقتي الحاجه عندك وهي سخنه مولعه، لو هي عباره عن بخار لما برده بيحصل له ايه؟ بيتكثف، صح؟ بيتكثف. يعني انت لو عندك حله، الاناء ده سخنت فيه شويه ميه وفيه غطا على الحله، تمام. لما الميه تسخن هيحصل ايه؟ هتبدا تتبخر، هتطلع، هتخبط في سقف الحله او سقف الاناء ده، هتلاقي ايه؟ اتكثف، هتلاقي فيه نقط كده، ده اسمه التكثيف، تمام. فحصل تكثيف لايه بقى؟ للفريون. يبقى الفريون حصل له تكثيف، عشان كده سمينا الجهاز ده المكثف. انا مسمي الجهاز على اساس اللي بيحصل للفريون. يبقى الفريون حصل له ايه؟ اتكثف. جميل جميل يا معلم. يبقى كده الهوت فريون ده دخل اتكثف، ماشي. بعد كده خرج من الجهاز ده، تمام. اتحول بقى لايه؟ لليكويد، صح. هو كان الاول هنا جاز، كان خارج من البتاع ده جاز، بخار او بخار الفريون ده، تمام. خرج دخل على الكوندنسر، خرج منه بقى ايه؟ بقى سائل الفريون. جميل يا عم. بعد ما يخرج من سائل الفريون ده خلاص درجه حرارته نزلت، تمام. بينزل بقى هنا يفضل ماشي كده لحد ما يدخل على حاجه اسمها الاكسبانشن فالف. طيب الاكسبانشن فالف ده بيبقى عباره عن ايه؟ عباره عن فالف عادي خالص، تمام. بس الفكره ان هو بيروح منزل لي البريشر. فلما ينزل لي البريشر عكس اللي حصل هنا، عكس اللي حصل هنا. هنا انا عليت البريشر فالتمبريتشر عالي، هنا انا قللت البريشر فالتمبريتشر هتقل، وهتقل جامد، هتقل جامد جدا، تمام. يفضل يقلله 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 لحد ما يوصل درجه حرارته مثلا لماينس 18 درجه. ماينس 18 درجه طبعا درجه قليله جدا جدا. على حسب بقى انا عايز درجته كام، انا بنقيه على حسب درجته، تمام. بيفضل ينزل بعد كده يدخل على ايه بقى؟ يدخل على اهم حاجه في الدايره دي كلها، اللي هو الايفابوريتور، المبخر، تمام. طيب الحته دي كده كلها اسمها الاوت دور يونت، اللي هو الكمبريسور بالكوندنسر. الاتنين دول هتلاقيهم سخنين، الاتنين دول بيكونوا في ظهر التلاجة، الاتنين دول بيكونوا بره الغرفة. لكن الاتنين دول اسمهم الاندور يونت، الاندور يونت، اللي هي الايه؟ اللي هي الاكسبانشن فالف والايفابوريتور. دول الاتنين دول هتلاقيهم باردين، ودول بيكونوا فين بقى؟ بيكونوا موجودين جوه الغرفة او جوه التلاجة. يعني هنا كده ده هتلاقيه بيخرج هوا بارد، تمام.
كولانت اير. تمام. طيب اللي بيحصل بقى ايه؟ اللي بيحصل الفريون ده بارد يروح داخل على المواسير، برضو هيت اكسشينجر، ده هيت اكسشينجر، الكوندنسر هيت اكسشينجر والايفابريتور هيت اكسشينجر. بس ايه الفرق بين ده وده؟ اللي بيحصل يا معلم ان انا مدخل هنا الكولد بقى، الكولد فريون او الفريزنج فريون، لان هو بيبقى بارد جدا، بيدخل على المبخر ده، وبيكون في ماسوره هنا تانية. الماسوره دي بيكون معدي فيها بقى ايه؟ اير. بس هنا بقى الاير اللي موجود جوه الروم او اللي موجود جوه التلاجة. تمام. فبيدخل الفريون، تمام، اللي بيدخل الفريون على الايفابوريتور وهو بارد. وهو بارد بيحصل تبادل حراري بين الهواء السخن اللي موجود في الغرفة او في الأوضة او اللي موجود في التلاجة، وبين الايه، وبين الفريون البارد. فبيحصل ايه بقى؟ الهواء بيبرد، بيدخل الايفابوريتور يبرد ويخرج، يخرج لك جوه الأوضة فيبقى بارد. فحصل كده تبادل حراري بين ايه؟ بين الفريون السخن وبين الهواء، الفريون البارد والهواء الايه، والهواء السخن. تمام. طيب الفريون بارد، لما احطه مع هواء سخن هيسخنه. تمام. فطبعا لما يسخن الفريون هيحصل للفريون ايه؟ هيتبخر. يبقى بيحصل evaporating، بيحصل تبخير. تمام. ليه؟ لان هو سخن فبيحصل تبخير للفريون. يبقى انا سميت الجهاز ده فريون ليه؟ لان هو اتبخر، الفريون جوه اتبخر. بعد كده تكمل الدورة بقى ان هو يخرج الفريون ده، يخرج بقى وهو ايه؟ وهو متبخر. تمام. بعد كده يدخل على الكمبرسور تاني، يضغطه تاني، يدخل بقى هو ايه؟ يدخل وهو فيبر. تمام. جاز. يبقى انا لازم اضمن حاجة مهمة جدا، لازم اضمن اللي داخل، لازم اضمن اللي داخل الكمبرسور يكون جاز. الكمبرسور ما ينفعش يدخله ليكويد، الكمبرسور لو دخله ايه ليكويد هينفجر. تمام. يبقى نقطة مهمة جدا، اللي داخل الكمبرسور لازم يبقى ايه؟ لازم يبقى جاز، فيبر. تمام. يبقى احنا كده فهمنا الدورة دي ماشية ازاي. تمام. طيب عايزين بقى نصورها على الدياجرامز بقى اللي هي بتاعتنا الاتش بي دياجرامز والتي اس دياجرامز والكلام ده كله.